سيادة النائب أحمد خليل خيران. بشكر حضرتك يا ريس. كالعادة بنساعد الحكومة، ولكن الحكومة مصممة ما تساعدش نفسها. الواحد متعجب، هل الوزراء قبل التصريحات دي مفيش فلتر عقل سياسي يفكر يقول القرارات اللي بتطلع دي اثرها في الشارع عامل ازاي؟ حسوا بالناس، ده الناس بتكمل عشاها نوم. اتكلموا، اطلعوا قولوا للناس. انا بس بحس ان الحكومة بتصحى الصبح هنعمل مشاكل مع مين النهاردة؟ هنعمل أذى مع مين 4 قرارات ملهاش اي قيمة ومش هتتنفذ، اختراعات ونرجع فيها. موقفنا قدام الناس ايه؟ الناس احنا ما معناش باسبورات اجنبية، ودي بلدنا وهنعيش وهنموت فيها. حسوا بالمواطن. تضخم 121%، عملة بلدي قلت بنسبة 56%. اتكلموا، اطلعوا قولوا للناس حاجة. السيد رئيس الوزراء يا اخي اختاروا متحدث رسمي يكون كاريزما يطلع يفهم الناس حاجة. القانون ده دفعنا ثمنه قد ايه السادة النواب؟ يا سيادة النائب هيحجزوا على اموالنا في البنوك. يا سيادة النائب الناس 83 جهة امنية تاخد اختارات، قللوها. المحلات التجارية، الفاتورة الإلكترونية، حتى حي الزمالك بعد مؤتمر المناخ هنعمل جوه جزيرة جراج متعدد الطوابق. يا نهار أبيض علينا. هي الحكومة عايزة مننا إيه؟ رجاء، شفافية، وضوح. اتكلموا مع الناس، لا تتركوا المواطن الغلبان تحت قصف خارجي وقصف داخلي والمواطن مش عارف يعمل ايه. السلع المحجوزة في المواني، سعر الدولار، الأسعار المتضاربة، المواطن بيتفاجئ عادي، لكن الحكومة تتفاجئ زيها زي المواطن. خلاصة الكلمة يا ريس، الحكومة مطلوبة انها يبقى فيه شفافية، يبقى فيه سرعة في الردود. هاتوا حد بتاع ماركتينج، حد يفكر لكم. اقسم بالله انا بحس ان مفيش عقل سياسي جوه الحكومة. بحترم السيد رئيس الوزراء في شخصه، لكن قرارات فعلا بتهز البلد. بشكر حضرتك يا ريس. شكرا.